اول خطوة نغسلو وجهنا بالصابون ولا بال gel nettoyant. تغسلوها هكا بال pinceau باش vraiment vraiment تنقوا la peau تاعكم، en même temps صابونه تاعكم تبقى نقية ووجهكم ما يجوش فيه ثاني les bactéries. Voilà، vraiment هاد الصابونه تاع النيله grave هايلة وطبيعيه sans alcool. دوكا نديرو التقشير بعد ما نقينا وجهنا، نقشروا la peau تاعنا. انا حنستعمل la poudre نتاع التين الشوكي مقشر. Voilà la poudre تاع التين الشوكي هاني كيفاش تجي، حاجة طبيعية. شوفوا هذا مكان، ونجيب ياوخ طبيعي منه زوج مغارف ونخلط، وهكا ولا عندي gommage. كي رانا في فصل الشتاء de préférence نديرو بالياوخت طبيعي باش la peau تاعنا ما تنشفلناش plus. هذا المقشر امن، ما تخاف، مقشر امن، ما تخافيش انه يحرقك في وجهك. En général المقشرات اللي نشروهم كامل genre كي فيهم les produits chimiques et tout راح يحرقونا في وجهنا، des fois يديرونا حساسية، تجينا الحموريه. Alors au contraire هذا طبيعي، ما تخافيش كامل منه، عبارة عن بودره التين الشوكي اللي vraiment بزاف مليحة لتجديد البشرة، تنظيف البشرة، تعطيك النضارة للبشره، تعاون بزاف هذيك اللي يكون عندها بشرتها شاحبه et tout. Vraiment le masque تاع التين الشوكي بزاف بزاف هايل، ننصحكم grave grave به. وخلطتو مع الياورت الطبيعي، ياورت طبيعي ما تخافيش كاع منه، au contraire راح يرطب لك la peau ديالك. Voilà، دوكا هكا نخليه شوية واحد 10 دقائق ومن بعد نبدا نقومي فيه، وهكا نبدا نقشر فيه. Vraiment grave grave خفيف على la peau وهايل، même راح يعاونك انه ينحيو لك هذوك القشور اللي يكونوا في البشرة تاعك، الجلد الميت اللي يكون في البشرة نتاعك. وركزوا على هذه المنطقة نتاع الانف لانه يخرجوا فيها بزاف الرؤوس السوداء. شوفوا la peau تاعي ما شاء الله، vraiment راني sans filtre، sans rien du tout. La peau يخليها لك رطبه lisse روعه. Sinon pour le masque حنخدم بهاد le masque تاع النيله، نحطوها هكا، ندير مغرفه صغيرة برك، شوفوا quantité صغيرة منو تكفي، شوية نتاع ال yaourt nature. هذا مكان القوام ديالو كيفاش يجي، vraiment شوية برك يكفي. كيو le masque نتاع النيله. و le masque ديالنا تاع النيله يتغسل facilement، برك ديريه كيما هكا بالياغورت الطبيعي، و que ce soit le masque ولا le gommage تاع التين الشوكي يوالمو جميع انواع البشرة. والحاجة كي ديريهم وجهك ما يتحرق، ما يحرقك، يصلحوا للنساء الحوامل، للبنات، للصغارات الكامل. نخليها ربع ساعة هذا مكان ونروح نغسلو. النيله فوائدها بزاف، vraiment هي افضل ماسك تقدري ديريه للبشره تاعك اذا راكي حبتها bien sûr تصفى وتتنور وتولي هايلة. شوفوا ال résultat.